Est-ce que نتوما تان كيما حنا كل ما دارنا يشرو السلق نغسلوه ونقطعوه ونحطوه في جهة، نقولوا من بعد نشوفوا كاش ما نديرو بحاجة خفيفة ناكلوها. وانا bien sûr ما حبيتش الخسارة ورحت directement باش ندير هاد المملحات اللي راكم تشوفوا فيهم، جاو خفاف طريين، même la pâte تاعهم مقطنين grave grave بنان، وبمكونات bien sûr اقتصاديين وكامل عندنا في الدار. Bien sûr حكمت باسينتي الزرقاء واش درت فيها مغرفه كبيرة خميره تاع الخبز، مغرفه كبيرة تاع السكر، رشه تاع الملح، كاس تاع ما دافي، وربع مغارف كبار تاع الزيت، يعني نقدروا نقولوا نص كاس تاع الزيت. وهنا طميت بالفارينه. هذا ما كان، مكوناتها grave اقتصاديا. انا خليتها تخمر حتى يتضاعف الحجم تاعها. كيما راكم تشوفوا رشيت الفارينه وصبتها بالحلال، حكمتها ال cerceau شكلتهم هكا دوائر، عمرتهم بالسلق والفخوماج كيما راكم تشوفوا. وهنا شكلتهم شغل عرايش هكذا وسقمتهم bien باش نتحصل على هذا الشكل تاع المثلث اللي جاي بزاف cute. حكمت حبه بيض وشوية تاع الحليب مسحتهم من الفوق، و bien sûr كنت شعلت الكوشة طيبتهم براحتهم. هذه هي الوصفة، ولا جربتوها بعثوا لي تطبيقاتكم في ال privé. Bisous.